كارثه. ماسك الفحم اطرافي مش احسن حاجه. النهارده هقول لكم بقى الحاجات اللي انا اشتريتها الفتره الاخيره وهل هي عجبتني ولا لا. فتعالوا نشوف ايه الحاجات اللي انا خبرتي. تعالوا بقى نبدا باول منتج معانا وهو التريزيميه. بصوا انا جبته علشان الناس كتيره كانت بترشحه وبتقول عليه ان هو حلو وان هو جاب معاها نتيجه. انا بالنسبه لي ما جابش معايا نتيجه خالص. بصوا يعني انا اول مره اشوف شعري ناشف، الاطراف ناشفه جدا وكمان وفي نفس الوقت ان هو بيزيد، معرفش ازاي هنا بقى بيزيد وكان بيخلي شعري ناعم من قدام فبيقع على طول. يعني انا كان بيقع وانا يعني بغسله فما كانش احسن حاجه بالنسبه لي. فقلت بقى انه اكيد علشان مثلا شعري عامله هايلايت وكده فعشان شعري مصبوغ فاجيب حاجه للشعر المصبوغ. فانا جبت التريزيميه ده اللي هو بتاع الشعر المصبوغ، نفس النتيجه بالعكس هو كان اسوأ معايا جدا. فالاتنين دول انا بجد بالنسبه لي ما جابوش معايا نتيجه وانا بجد عمري ما هرشحهم. من فتره قلت لكم انا الكيش كينج انا يعني بجد بحبه جدا. وايه انا عامه لما بحب المنتج او بحب الشركه اللي بتعمل الشامبوهات فبجرب انواع بتاعتها المختلفه علشان شعري ما ياخدش على المنتج فما يجيبش معايا نتيجه. ولكن لما استخدمت ده بجد بشع. بصوا يعني انا مشكله في شعري ان هو يعني ممكن اكون بستعمل منتج كويس فشعري بقى كويس، واول ما بستعمل منتج وحش في نفس اليوم واللي انا بغسله انا بعرف وقتها هيبقى حلو ولا وحش. ده يعني داهيه بجد كارثه والله. يعني اول ما بستخدمته انا اصلا بجيب كيش كينج على طول وجبت نوعين هبحط لكم الصوره بتاعته فكانوا تحفه بجد معايا ويعني خلى شعري كمان فريش وحلو. لكن ده كارثه بجد. اول ما استعملته بقى اولا انا شعري وانا بغسله بصوا عايزه اقول لكم كتله شعر وقعت. انا استغربت اساسا لان انا شعري اخر فتره مش كده. تاني حاجه بقى انا بجد شعري بيزيت من تاني يوم. يعني انا دلوقتي انا لسه غسلاه وهو مش احسن حاجه. شعري بيزيت من تاني يوم بسببه انا معرفش ليه. ده غير ان الاطراف بشعه. اطراف شعري لحد دلوقتي بصوا يعني اطراف شعري ناشفه. انا شعري ما كانش كده. كمان انا عمري ما كان عندي قشره. ده الدهيه ده عمل لي قشره. النوع ده ما انصحش بيه خالص. ثالث منتج معانا وهو الدراكون اللي هو سان بلوك ده SPF 50 وده جل اصلا. بصوا انا عامه مش من الاشخاص اللي كنت بستعمل سان بلوك خالص لان انا بحب عامه الشمس تيجي على بشرتي وان انا اسمر. ولكن لما انا قعدت فتره كبيره قوي في الشمس حسيت انه بشرتي جفت جدا وانا اصلا عامه بشرتي جافه. فكان بقى بيظهر لي بقى خطوط وكده فكان لازم ان انا استعمل سان بلوك. فاول واحد انا جبته وهو الدراكون هو لذيذ جدا. وشي بتشربه بسرعه. ثانيا هو مش بيعمل بقى وايت كات. ثالثا بقى هو كمان مغمقنيش بقى خالص. هو بجد فظيع. بصوا هو عامه بيتشرب بسرعه. رب صبحنا وربحنا وبين عبادك ما تفضحنا ارزقنا. عايزه اقول انه الحاجه اللي انا بقول عليها كويسه ممكن تيجي مع ناس تانية ما تبقاش كويسه. لكن انا بقول لكم رايي بصراحه انا لما استعملته هو كان كويس جدا مع بشرتي. الرابع منتج معانا وهو بلانكي. بصوا انا جبت الحجم الصغير ده علشان كنت اجربه. ده من احسن المويسترايزنج اللي انا جبته في حياتي يا جماعه. ده خطير بجد. اول حاجه ريحته انا اصلا عامه معظم المويسترايزنج اللي عندي بتبقى ريحتها انا عامه مش متقبلاها. بيبي اند كيدز الريحه بتاعت الاطفال هو اصلا ينفع الكبار والاطفال عادي. ده ريحته ريحه الاطفال فريحته حلوه قوي. انا بالنسبه لي خطيره. ترطيبه بجد عالي قوي وكمان بيخلي بشرتي زي الاطفال. سعره خطير. زي ما انت كريمه ربنا بجد يعني سعره حلو قوي. فلا ده بجد من الحاجات اللي عجبتني جدا. اخر حاجه معانا في الفيديو النهارده وهو ستاركي ده اللي هو ماسك الفحم. عامه اي ماسك انا بالنسبه لي بجيبه يعني التاثير بتاعه بيبقى لحظي. يعني بيبقى الوقت اللي انا بعمل فيه الماسك وخلاص. ده انا بالنسبه لي حلو. يعني لو انا مثلا عايزه دلوقتي بشرتي تكون صافيه ونقيه وفريش فانا بستعمل ده. لكن ده مش بيدي بقى نتيجه لبعدين.
فده انا بالنسبه لي هو منتج كويس ان هو بيخلي بشرتي كويسه، خصوصا كمان لو انا وشي مرهق، فده حلو ان هو بيخلي البشره فريش. عامه هو بيتحط ازاي؟ هو انا بسيبه على بشرتي بينشف وكده، وبعد كده بشيله، بعدها بحط بقى المويسترايزر. عايزاكم تقولولي ايه المنتجات التانية اللي انا عايزيني استعملها الفتره الجايه، وكمان المنتجات اللي انا بقولكم عليها دي هل هي جابت معاكم نتيجه ولا لا، وايه الفيدباك بتاعكم. واشوفكم في فيديو جديد. سلام.